السلام عليكم. اليوم عندنا فورد اف 150. هاي السيارة جابوا ليها سحب ما تشتغل. السيارة كل شي ماكو، ما فتحة نارية. هذا السكين موجود، لايت بيها يشتغل. السيارة متدير سلف، لوبات الجير ماكو، كل شي ماكو، لا مسجل لا لوب داخلي موجود. تمام. بيها الحالة اشوفكم اياها. النارية هسه انا قافل الكيلون مال الباب. فتحنا هذا المسج يطلع. بس تفتح نارية هسه، تفتح دبل الإشارة ونطق هورن. صفصل هورن. كأنها ما داخل السيارة سكيورتي. مفتاحها شغال، ما بيه مشكلة. ادخل عليه بالجهاز. الجهاز إذا ما راح يشوف الشاصي مال جهاز الوكالة مال الفورد ما راح يدخل، لازم ندخل رقم العقل البات نمبر يلا راح يدخل عليها. يعني هسه دخول ماكو لأنه لا جلوبال، كأنه مال العقل مال الماكينة طافي. هسه نحاول نفحصها ونشوف شنو اللي يطلع ويانا. دخول ماكو، نقول له اوكي، نقول له نو، تفتح السويتش مفتوح. طفي، يطلب لنا طفي السويتش. خلينا الجهاز ما دخل. السيارة شوفها صارت طابوقة. مفتاح النارية. الجهاز طلع لنا تمام. مانوال فيكل انتري، ندخل مانوال، نقول له اوكي وضع دار. هسه يطلب لنا رقم العقل. انا مصاره بالتليفون بس نسخته هنا. هو الكاليبريشن ما يحتاج. هاي السيارة 14. كيف النارية مفتوحة. ما طلع الشاصي لين ما شاف السيارة. أول شي نفحص العضلات شو عندنا. DTC
مفتوح سويتش انتر. هلا سد الكلام مال الباب حتى تتودى بالإشارة. العطلات الموجودة. هذا البي سي ام يقول لك اكو مشكلة بالترانسبوندر، يعني بوزيتيف انتي فيفت سيستم، اكو عندك مشكلة بالسكيورتي. يقول لك هنا يقول لك كي اجنيشن، كي اند اجنيشن، عفوا كي اند سويتش. هاي تاير بريشر مونيتور سيستم، تاير بريشر لو. وهذا يقول لك باتري فولتج. وهذنين موجودات اللي عندنا كلهن ماكو دخول، كله فيلد، دخول ماكو، كله ماكو اتصال. ندخل هنا نتورك تيست، نشوف فيها ماكو اتصال يا من تأكد. طبعا السيارة فاتحين طبقات، فاتحين طبق الفيوزات، فاحصين فيوزات. طبعا انا ما فحصت لا فيوزات ولا ابد لحد الان، انا بعد بشر بالجهاز كل شيء مسوي. قال لي سويتش المفتاح، مفتاح فحصته كل شيء ما بي شغال. والريموت ما يشتغل والسيارة ما تشتغل. يا الله. هنا الاي بي اس فيلد، الايرباج، العقل، انا من الايرباج، البي سي ام، البي سي ام باس ما بي شي. هذا الدشبول ما بي شي، تاك اتصال يعني اثنين بس، الدشبول والبي سي ام موجودات، البقية كل الأنظمة فيلد. العفو، هذا مال فور ويل، هذا الستيرن كولوم، هذا موجودات اكو اتصال يعني. والمسجل لأنه موجودات باس، بس البقية كلها فيلد. تمام. نشيك خطوط الكان ونسوي لكم فيديو ثاني.